ابل تخسر قضيتين، وكان المفروض يكون في ايفون اكس ذهبي، المفروض انه يكون في امكانيات كثيرة تجينا مع سيارات الموديل اكس. وبرضه نتكلم على خط في الشارع يجي فيه شاحن، سيارتك تمشي وتنشحن اثناء ما هي قاعدة تمشي في الطريق. خلينا نتعرف على هالتقنيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وآخر أخبار التقنية والعلوم. نبدأها أول شيء ونروح للسويد. السويد وخبر عن أول شارع في تاريخ السويد يكون مهيأ نقدر نقول سكة شحن. فالسيارة الكهربائية وهي تمشي على نفس هذا الشارع تلقائيا أول ما تلمح إنه في سكة شحن حتنزل حساسات خاصة تركب على الشاحن وتبدأ تشحن البطارية أثناء ما هي ماشية في الشارع. إيلون ماسك، وشيء لازم نعرفه دائما على إيلون ماسك إنه عنده طموحات جدا كثيرة وعنده مشاريع ضخمة كثيرة يتكلم عليها. مو بالضرورة كل هذه المشاريع ستنجح، ولكن هو من الأشخاص اللي طول مسيرته في الأعمال وريادة الأعمال وابتكار المشاريع يحط أكثر من مشروع في نفس الوقت، يطلع أكثر من فكرة في نفس الوقت، ويبدأ يشوف أيهم صارت أنجح وأكبر ويطلعها لفوق، ويستغل الأفكار الجميلة المنتشرة بأنه يسوق لأخرى. وشيء جدا ذكي من إيلون ماسك. فلما نجي على الموديل 3 من نفس سيارات تسلا، المفروض أنه هذه السيارات تنتج إلى 5000 سيارة تقريبا كل أسبوع أسبوعين، وهذه السيارات تكون من مصانع أكثرها روبوتات. الشيء اللي صار في أرض الواقع أنه كثير من هذول الروبوتات قاعدة تسبب له مشاكل في خط الإنتاج. الإنتاجية ما هي بهذه العظمة ولا هي بهذا الحجم الكبير، وأيضا مشاكل التسلا موديل 3 كل ما لها قاعدة تطلع أكثر وتزيد. وهالشيء صرح في إيلون ماسك في أحد آخر مقابلاته التلفزيونية، ووضح أنه نعم في أخطاء كثيرة قاعدة تصير في إنتاجية الموديل 3، ولكن حنتلافاها مستقبلا مع تحسينات وأداء أفضل للمستقبل. بل أنه كان في تقنيات كثيرة لازم تكون في السيارة سحبوا عليها لأنه خط الإنتاج ما كان حيدعم هالشيء. استفتاءات الحلقة الماضية كانت جدا رايقة. أول حاجة لما قلنا لكم إيش رأيك بمسألة البوكة، نفس العزل حق العدسة، اللينز اللي جابوها نفس انستغرام، أكثركم عجبته هذه الخاصية، وهذا شيء جدا جميل. 82% تحديدا قالوا إنها جميلة. الترجمة اللي هي الكابشنز متوفرة الحين على فيديوهات أخبار تك بيلز، تقدر تفعلها لو حبيت على جوالك أو على المتصفح. نتمنى أن صوتنا يوصل لفئة أكبر من الناس والناس تستفيد من أخبارنا. فيديو انتشر عندنا في المملكة العربية السعودية يقول لك الإنترنت يجي من خلال الكهرباء وسووا سبيد تست وأشياء زي كذا. توضيح: أول شيء الشركة اللي قاعدة تقوم بالتمديدات اسمها ضوئيات، هي شركة تابعة لشركة الكهرباء، من مهامها تمديد الفايبر وتضبيط الفايبر باستخدام واستغلال شبكة الكهرباء اللي جدا كبيرة في المملكة العربية السعودية. فلاحقا حيصير عندك الإمكانية في منزلك أنك تحصل على أكثر من مزود لنفس الفايبر، يعني يا يكون عندك زين أو موبايلي أو STC. إذا STC موجود عندك من خطهم اللي هم مدينه، أيضا بيكون عندك خيارات ثانية بالتعاون مع نفس ضوئيات. فأنت بتحصل على إنترنت من زين STC أو موبايلي بخيارات أكثر، واحدة منهم عن طريق الكهرباء. ولو أنت سألت كيف تقدر تجيب الإنترنت من خلال الكهرباء، بكل بساطة في كثير أنظمة توصل لك الإنترنت حتى داخل بيتك بدون ما تستخدم راوترات، بأنك تستخدم أفياش الكهرباء. ايش رايكم؟ نسوي عليها حلقة ولا لا؟ جوجل في ريادة جديدة قدرت تخلي الآلات تقدر تحلل الأصوات للأفراد. فهنا نوضح شوية أشياء. أنا قاعد أتكلم هنا في الفيديو، وخلينا نعطي واحد ثاني مني قاعد يتكلم في نفس الفيديو. فأنا قاعد أسولف وهذا مقطع ثاني، وهنا هذا مقطع ثاني موجود في أحد الحلقات الماضية. فإذا أنا تكلمت صوتي أنت قاعد تسمعه، وإذا طلع علي صوت هذا الثاني الفيصل الثاني، فالصوتين قاعدين يطلعوا في نفس اللحظة. تخيل أنه من نفس الآلات تقدر تعزل صوتي وتخلي صوتي منفصل، أو تعطيكم صوت فيصل الثاني بشكل منفصل بدون ما أنا صوتي يطلع. هنا الإبهار في مسألة تحليل الصوت، وليس تحليل نبرات النغم، وليس إنه ويفز هذا موجات صوته بس، لا، يحلل لك الأفراد ومن نفس الجهاز. التقنية هذه يمكن تكون متوفرة في لاحقا خدمات من جوجل، يعني مستقبل يمكن على يوتيوب تلاقي فيديو في 2-3 قاعدين يتكلموا في نفس الوقت، تختار الشخص اللي بيتكلم وحتسمع هو صوته وما تسمع أصوات الباقيين. ولو تلاحظوا إنه الفيديو الخاص في جوجل لتوضيح التقنية الصوت واضح إنه مفلتر كذا ما هو برايق، فمستقبلا أكيد حتكون أفضل وأجمل.
هنا أذكركم أنه بكون في مؤتمر I/O لجوجل نفسهم إن شاء الله في ماي، فمتشوق جدا لتجربة أولى مع مؤتمرات جوجل. الأندرويد بي النسخة القادمة من نفس نظام الأندرويد احتمالية يكون في مسألة الجستشرز على النظام، فالقوائم اللي تقدر تظهرها من حواف الشاشة من فوق يمين أو من فوق يسار، واختلاف نفس القوائم اللي تطلع معاك يمكن يكون أحد الأشياء القادمة مع نفس الأندرويد بي. جميل جدا الاستيحاء بين الأنظمة التشغيلية، وتلاقي أنه كل نظام يصير أثرى وأجمل بالأشياء اللي تكون مدموجة فيه. هذا الخبر يأخذني أيضا لخبر ثاني من جوجل وبعض المستخدمين المختصين، ونتكلم على أيضا الشركات المختصة في الحماية والأمان، بدأوا يحللوا مجموعة كبيرة من التحديثات اللي تيجي على نظام الأندرويد لآخر على سبيل المثال سنتين مع 1200 جوال، وبدأوا يشوفوا نفس إصدارات الجوالات هذه من السنة الماضية إلى السنة الجاية أو السنة الحديثة الحين، هل تم إصدار جميع التحديثات في النسخ الجديدة ولا لا؟ وهنا كانت الصدمة من بعض الشركات اللي لم تكن فيها آخر التحديثات الأمنية. هنا نقول على جاب، فجوة موجودة بين نفس جوجل وبين نفس المشغلين، أو نقدر نقول ال OEMs اللي هم الشركات اللي تنتج جوالات عليها نظام جوجل. هذه الفجوة بالتأكيد جوجل نفسها تختفي تماما، ويكون كل ما جاء تحديث جميع جوالاتهم يجي لها التحديث الأمني أول بأول من الأجهزة الرائدة حاليا في إيجاد التحديثات الأمنية أول بأول. وش تتوقعوا؟ عندكم الخيارات أمامكم، يا نوكيا يا سامسونج يا عندكم HTC، ونشوف الجواب بعد فقرة. فخلونا أول نتكلم على البلاك شارك، الجوال الجديد من شركة شاومي المخصص للاعبين. ما حيكون بالخصائص الضخمة في الشاشة زي ما طلع الريزر فون، ولكن حيحمل بطارية 4000 ملي أمبير، أيضا حيحمل كاميرتين خلفيات 12 ميجا بكسل و20 ميجا بكسل، كاميرا أمامية 20 ميجا بكسل، الذاكرة جدا عالية، القوة جدا كويسة، دقة الشاشة 403 بكسل في الإنش الواحد. وأيضا ميزة أساسية موجودة في جوال البلاك شارك اللي هي التبريد بواسطة الماء، والتبريد بواسطة الماء جاء في بعض الجوالات سابقا، ولكن الحين في جوال للاعبين يكون فيها تبريد ماء المفروض يعطيك مدة أطول من اللعب والترفيه على الجهاز، والجهاز ما يحمى عليك بشكل كامل. عارفين أنه لما تلعب على أي جوال في العالم لمدة طويلة، كون المعالج والذاكرة والجي بي يو كلهم قاعدين يشتغلوا مع الشاشة، إلا ما حرارة تطلع عندك بشكل كامل على نفس الجوال. في أرشيف تكبز للتقنيات فيديو VHS هيونداي نعم سيارات عندهم كان فيديوهات، ما أدري هو الحين عندهم ولا لا، ولكن تذكروا أيام زمان لما نتفرج على هذه الفيديوهات والأشرطة حقت VHS كان مبدأ إنك تشوف الشريط من أوله يبغالك تنتظر عليه، يعني مو زي جوالك تحط وين تبغى تشاهد بداية الفيديو نصف الفيديو أو نهايته على أي مقطع، لا لازم ترجع الشريط وتنتظر إلى ما يتم ترجيع الشريط عشان تبدأ تشوفه من البداية. الخيار السليم بين الثلاثة كان نوكيا بالفعل مع اتفاقياتها الأخيرة آخر سنتين مع نفس أندرويد قدروا دائما يجيبوا لكم تحديثات الأمنية أول بأول. إذا ما كان كل أسبوع في تحديث أمني عادي، يلا تشوف نوكيا ماشي على خطى جميلة في نظام الأندرويد، أنه يكون عندهم أفضل وأجمل أنظمة الأندرويد على جوالات نوكيا. ونوكيا منزلها الجديد HMD. وهنا شكرا لكل اللي شافوا الحلقة الماضية، فأكثركم وضح في التعليقات أنه نعم تم تفعيل التوثيق الثنائي. فلما سألناكم تستخدم خاصية التوثيق الثنائي في حسابك، 67% منكم قال نعم، ولكن 32 قالوا لا، وسووا التوثيق الثنائي وجونا في التعليقات. وشوفوا التعليقات أمامكم كثيرة وجميلة لناس فعلت التوثيق الثنائي. فهنا نيجي ونقول لكم أنه بحط لكم رابط لتغريدة فيها هذا الخبر، ساعدوا ادعموا الناس في نشر هذا الخبر. وإذا أنت ما ودك في التغريدة ولا شيء، على جروب التليجرام عندنا إحنا نرسل الفيديوهات والمقاطع حقتنا، وبرسل هذا الفيديو علشان إن شاء الله ينتشر، والناس على الأقل تكون في أمن وأمان، وما يجي أحد يسرق منها حساب الواتساب حاجة. نروح لأخبار أبل ونتكلم على جوال آيفون إكس كان المفروض يكون باللون الذهبي. اللون الذهبي فعليا كان موجود ومسجل عند ال FCC اللي هم زي أحد القطاعات المخصصة لتسجيل المنتجات. الجوال لم يرى النور، واكتفت أبل باختيار لونين اللي هو الرمادي والفضي، هذا أو نقدر نقول أسود الداكن والرمادي الأبيض الرمادي، المهم اللونين الأبيض أسود اللي كانت موجودة مع الجوالات الآيفون إكس وتم إصدارها. فاللون الذهبي ما شفناه،
وأكيد لما نتكلم على مبيعات الآيفون إكس لم تكن كالمتوقعة من سابق المبيعات. لا مثلا تكلمنا الآيفون 7 بلس. هنا نيجي للطريق القادم من شركة أبل، ونستنى بكل شوق مؤتمرهم اللي حيكون في شهر 9. إلى الحين ما تأكد التاريخ فعليا، ولكن في هذاك المؤتمر المفروض يطلعوا ب3 جوالات آيفونات إكس بسعات مختلفة وأحجام مختلفة وشاشات مختلفة، وإن شاء الله نقول إبهار جديد من نفس هذه السلسلة. وأكيد لما أذكر آيفون لازم أذكر أنه سامسونج نوت 9 يمكن يكون من أجمل وأقوى جوالات السنة لما نتكلم على الإمكانيات والخصائص المستوحاة من سلسلة النوت، وأيضا الممتدة من نفس الجالكسي S9 والS9 بلس. متشوقين للجوال هذا ولا لا؟ وأكيد بيجي مع فاتورة ثقيلة، فخلونا ننتظر ونشوف هالجوال البطل بإذن الله. عودة لشركة أبل، وأبل تقول لك ما في رحمة عندنا في أي واحد يسرب معلومات، بل إنه في خلال كم سنة الماضية حوالي 29 شخص تم القبض عليهم، وهذول كلهم سربوا معلومات سواء من موظفين مباشرين في شركة أبل أو شركات الموردة لأبل أو الشركات اللي تشتغل في الأبحاث والتطوير مع أبل. هذول الناس لما يمسكوا مو بس انها طرد، لانه في ايميل رسمي وصل للموظفين عن شركة ابل اخر اسبوع. هذا الايميل ينبه الموظفين او يذكرهم بالسياسة السرية اللي موجودة في شركة ابل، ويقول لهم ترى الموضوع مو انه بس تنطرد اذا انت سربت معلومات، احتمالية سجن واحتمالية ايضا تدفع غرامات ضخمة، لانه موضوع انك تهرب اي من منتجاتنا او اسرارنا يعتبر قضية فيدرالية، فالمحاكمة يعني تخص الدولة كلها، شيء مو طبيعي. فإذا أنت موظف أبل انتبه، الله يعينك، الله يعينك من جد. في أرشيف تكبز التقنيات، أحد أوائل الآيبادات اللي نزلتها نفس أبل. آيباد هذا الجهاز تصير تحط عليه محتوى صوتي، عندكم جيجا أو 2 جيجا، وتقعد تحط المحتوى عن طريق الآيتونز. كانت شغلة جدا صعبة، وأيضا لا في لا واي فاي ولا بلوتوث ولا شيء، مجرد عن طريق السلك وبس. الحين نروح للهوم بود، السماعة الأخيرة اللي أطلقتها شركة أبل، ما حصلت إلى الحين إلا على 10% من المبيعات للجزئية حقت فترة اللي تم إطلاق الهوم بود مع منافسينها. المنافس اللي حظى بأكبر نسبة هو نفس أليكسا، سماعات أليكسا من أمازون، بعدها تيجي جوجل، بعدين سونوس، وبعدين نجي للهوم بود. يعني ما كان الأداء جدا كبير. أنت تتكلم على سماعة، شخصيا لما جيت أشوف أستثمر إني أجيب السماعة وأسوي لكم مراجعة ولا لا، بالفعل استبعدت الأمر، واللي فعليا نتج عنه ما سويت مراجعة للسماعة للحين. لو أبل أرسلوا لنا واحدة راجعناها، ولكن أنا عن نفسي لو أجي أشتري هالسماعة ما تربط معي بلوتوث مع أجهزة أخرى. أعرف أنه نظام السماعتين صار موجود وستيريو ساوند، ولكن أيضا الأداء والمهام مو كثيرة اللي هتقدر تأديها. بالإضافة ما فيها الأوكسيلري، ما عندك إمكانية ربط أو استخدام حسابات صوتية غير الأبل ميوزك. أتكلم على استثمار عالي لمحبين الفئة، نوعا ما لقيت إني أبى أسوي هالاستثمار. أنتوا إيش رأيكم؟ أنتوا حددوا، يلا ما له علاقة، أنتوا حددوا. وفي عندي رايح قريب مسافر، فأجيب واحدة ولا لا؟ أجيب واحدة من برا ولا لا؟ لا، نفس الهوم بود. عندكم الاستفتاء أمامكم، والله يستر. إذا ما جاب الفيديو كذا سوي، تعرفوا هذه الحركات، إذا ما جاب الفيديو 15,000 لايك ما حاشتري هوم بود. إن شاء الله ما يجيب 15,000 لايك. ونتيجة المبيعات الغير محفزة مع الهوم بود، لا تتوقع أنه يكون في نسخة مصغرة من الهوم بود، رغم أني شخصيا أظن أنه يمكن يكون في نسخة قادمة من الهوم بود صغيرة. هذه النسخة برضو تكون على فئة سعرية أخرى، تبدأ أبل تستحل هذه الفئة. يعني هي عندهم السماعات اللي ب400 وشوي دولار، أيضا يجي شيء ب200 150. هنا حيوصلوا لفئة أكثر من المستخدمين، يمكن تكون أقل وقعة على الشخص من ناحية المبلغ، فيروح يستثمر فيها ويشوفها ويحط يوزع سماعات يبغى سيري موجودة وكمساند شخصي في كثير من الأماكن. ننتظر ونشوف هل بالفعل أبل بتنزل هالنسخة ولا لا. استفتاء اللي كان أبدا مصادم في الحلقة الماضية لما قلنا لكم كم منكم استخدم وجرب جوالات ZTE، ورأيك في أجهزة ZTE. 87% منكم قال ما جربتها. واضح أنه عندهم مشكلة، بل تساوي الناس اللي جربوها وما جربوها نوعا ما. يعني 4% قالوا ممتازة و7% قالوا لا مو كويسة. إذا التجربة لم تكن أثرها جدا إيجابي. المهم، وأيضا نتكلم على ZTE، نتمنى لهم التوفيق في جوالهم الجديد. ذكرناه في الخبر الماضي، نوتشين مو نوتش واحد، و4 زوايا من الزجاج. وأبل خسرت قضيتين. أول القضايا خسرتها
مع محل صيانة أجهزة في النرويج. هذا المحل كان يجيب شاشات من الصين ويصلح فيها نفس الأجهزة حقت أبل، الشاشات المكسورة. فإنه ارتفعت عليه قضية من نفس شركة أبل أنه لازم تستخدم قطع أصلية وما يحق لك أنك تستخدم شاشات غير أصلية من غير الموزع. ولكن القضية خسرتها أبل، وأنه نفس القاضي وضح أنه ما في قانون ينص في النرويج على منع الأفراد محلات اللي في أصحابه نرويجيين في المحلات نفسها من استيراد قطع غيار متوافقة 100% مع الجهاز. فأنت تصدر تجيب القطعة تكون متوافقة، مو شرط تكون من نفس الوكيل ولا لا. هذه أحد القضايا اللي خسرتها أبل خلال الكم يوم الماضي. وأيضا القضية الثانية اللي خسرتها أبل لما نتكلم على ابتكارات انتهاك ملكية فكرية ل3 إمكانيات تم استخدامها في تطبيقات لشركة أبل. وهذه القضية خسروها على فيردن إكس هولدينجز، خسروا $502 مليون تقريبا حيدفعوها لهذه الشركة. الشركة رفعت عليهم قضية يقولون أنهم انتهوا الملكية الفكرية لبعض الخصائص اللي موجودة في ال3 تطبيقات اللي ذكرناها، فيس تايم، اي مسج، وأيضا تطبيق ثالث. نتكلم على أبل، خسارة جدا كبيرة بالنسبة لهم لما يخسروا قضايا زي كذا، ولكن في قضايا أيضا كثيرة يربحوها، فهم بين الخسارة وبين الربح. مرة خسروا مع سامسونج، كسبوا مع سامسونج، أشياء كثيرة قاعدة تصير. وأيضا سامسونج قضايا كثيرة كسبتها على أبل إذا قاعدنا نتنافس. ولكن يظل كل واحد قاعد يشتري من الثاني قطع، ويظل كل واحد قاعد يضبط الثاني بمجموعة أشياء. نهاية الحلقة كل حلقة لا تنسون من لايك سبسكرايب والأشياء هذه كلها، وانشروا الحلقة إذا حبيتوا هذه المعلومات إن شاء الله تنتشر. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.